سلام زوينات، اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. توحشتكم بزاف، شحال ما درت شي فيديو. غادي نبروفيتي اليوم لان كاين لا دوزيام دي مارك ديال لي سولد، وغادي نوريكم لي بون بلان اللي لقيت في نيو شوب كاينه في فلوري لي زوبري في هاد لا زون كوميرسيال. اجيو نشوفوا شنو عندهم. À l'entrée du magasin كنلقاو هاد لي موديل à moins 50%، وبحال هاد لي شوميز اوسي اللي خارجين تري على مود هاد العام دايرين حتى هما moins 50%. لي جين كاينين بزاف ديال لي موديل حتى هما كلهم moins 50%، كيديروا 29 اورو بلس moins 50%. كاين هاد الموديل ديال لي شوميز اللي خرجوا هاد العام حتى هما فيهم بليزيور كولور، كيديروا 50 اورو وفيهم moins 50%. هنا غادي نلقاو لي فيست، لي مونطو، الثقال، الخفاف، القصار، الطوال، كاينين بزاف ديال لي كولور وبليزيور موديل، الحقيقه كلهم زوينين. كاين هاد الموديل زوين بزاف، فيه البيض والكحل، كيدير 85 اورو وفيه moins 30%، ما فيهش moins 50%. هادو جو بونس كو سي ان بو نورمال، هادو ما كيكونوش مصولدين من الاول. وهاد لا فيست في المارون فيها الفيغور كتحمق غزاله، عجبتني، فيها لو نوار ولو بيج، وهاد لو مارون كدير 75 اورو، وهادي فيها حتى هي moins 30%. لي 3 كار بالكاشمير كيكونوا خفافين شويه، ما سخانينش بزاف هادو، في البيج ولو نوار، وكاين فيهم حتى لو مارون كيديروا 36 اورو وفيهم moins 50%. d'autres موديل ديال لي مونطو لي فيست كيديروا 85 اورو بحال الاولانيين، حتى هما فيهم moins 30%. كاينين دي بياس بحال هكا اللي كيكون فيهم ان سول موديل، اون سول تاي، اون سول كولور، تيكونوا فيهم moins 70% بحال هاد لا بتيت فيست. موديلات اخرين ديال لي مونطو فيهم بليزيور كولور كما كتشوفوا، كيديروا 29 اورو، كاين اللي فيهم moins 50 وكاين اللي فيهم moins 30. هاد لا بارتي غادي نلقاو فيها با مال دو روب دو شوميز، كنلقاو لي كولور و بليزيور موديل، كلهم تقريبا moins 50% و تري ابوردابل. الغاليه فيهم جو كرو كدير 35 اورو. كاين هاد لي شوميز بول خارجين على مود تاعهم هاد العام، زوينين بزاف، بليزيور كولور بليزيور موديل، كيتلبسوا مع دي ليغين، دي بوت، مع دي جين، بيان سور لي بلو جون، ولا الا عندكم بنيتات كبيبرات شي شويه. انا بنتي عندها 10 ans دونك كتلبس بحال هذا الشكل هذا، خديت لها منهم. لو بري ديالهم 27 اورو وتا هما فيهم moins 50%. كاين هاد لو موديل ديال لي شوميز بساطن فيه بليزيور كولور. هنايا كاين القصار، كاينه جهه واحده اخرى فيهم لو ميم موديل، غير هما طوالين شي شويه، تقدروا تلبسوهم مع دي بونطالون اون كوير ولا كاين سانتور، سا ديبون كومون فولي لي بورتي. ان توكا كيديروا 25 اورو وفيهم moins 50%. بليزيور كولور كما كتشوفوا، كاين هذا الدوري، لو بلو بحال هكذا، كاين لو بلون وكاين لو نوار، وين كولور حليوه بزاف، داك لو فيو روز عجبتني بزاف. هذه ما فيقاش فيها بزاف ديال لي بياس، فيها 3 جو كرو، تري بو. كاين بزاف ديال لي موديل ديال لي جوغينغ، بزاف ديال لي كولور، تقريبا كلهم moins 50% كما كتشوفوا هنايا في هاد لا بارتي. هنا غادي نلقاو نوت موديل ديال لي مونطو، حتى هو 85 اورو وفيه moins 30%. وهنا ديغيير كيلكو بياس moins 70%. هادي اون كومبين بالدونتيل كدير 35 اورو وفيها moins 70%، بقات فيها اون سول بياس. غنوريكم الصبيب تاع دابا. كاينين هاد لي بوتين، كاينين بزاف ديال لي موديل،
simple avec des chaînes avec des crochets تقريبا كلهم ما بين 35 et 45 euros وكاين اللي فيهم بحال هادو moins 50% والاولانيين moins 30% pas plus ما كاينش moins 70% في les chaussures كاين هاد لو ستيل avec la petite poche. كاينين دي موديل ديال لي بونطوف بحال هكا بليزيور كولور ومازالين عندهم لي بوينتور وكيديروا ما بين 12 حتى ل 15 اورو فيهم موان 30%. البنات اللي كيعجبوهم لي بوتين قصار بحال هكا راه كاينين لي موديل بزاف ولي كولور زوينين. هاد لي دو بروميير المارون والنوار تيديروا 30 اورو وفيهم moins 50% ولو ريست جوسكا لا فان دو رايون راه فيهم غير moins 30. كاين هاد لي موديل هادو تا هما زوينين بزاف ومريحين بالنسبه للخدمه ولا القرايه ولا كيديروا 30 اورو. هاد لا بارتي كلها فيها moins 50% كيما كتشوفوا بليزيور كولور بليزيور موديل فيرني فدان فوالا. هاد لي موديل اللي شفنا كاملين فيهم moins 50%. هنا كما كتشوفوا غادي نلقاو دوطخ موديل ديال لي بوتين شكيلات اخرين وفيهم لوينات سي فاريي ماشي كلهم moins 50%. كاينين moins 50 et moins 30%. هنا غنلقاو لي بوتين اتالون ولا دومي تالون كما كتشوفوا بليزيور موديل وكاينين فيهم لي كولور. عجبني بزاف هذا الموديل بالفيرني هكا كيدير 35 اورو وان بليس فيه moins 50%. كاين حتى هاد لي موديل ديال لي سبيكتاكل ما عرفتش واش كاين الناس اللي كيلبسوا هاد الشيء مون توكا كاينين اودوري ارجونتي في نوار بريون فوالا تا هما سون سولدي. كاينين لي طالون بحال هكا سامبل. Alors à partir de là غادي نلقاو غير moins 30%. غادي نلقاو دي بوت دي كويسارد بحال هكا كاين في الدان كاين في جلد ديال الكروكوديل كاين بريان كاين لو سامبل.
هنا غادي نلقاو دي بوت ديفيرون موديل، كاينين اللي طالعين وكاينين اللي ما طالعينش بزاف. انا عجبني هذا الموديل هذا بالسيوره، خديته لبنتي فيه موان 30%. وكاين هذا الموديل هذا اللي تري على مود، هو ليميتاسيون ديال برادا، لا مارك برادا، وفيه دو كولور، حتى هو فيه موان 30%، كيدير 45 اورو. كاين هذا الموديل ديال لي كويسارد، فيه ماشي جلد، هذا قطيفه، بالنسبه للبرد وداكشي زوين بزاف، لي تري براتيك، كيدير حتى هو 45 اورو وموان 30%. دوطخ موديل ديال لي شوميز ا كارو، فيهم لي كولور وفيهم لي تاي، كي فيهم بالحق غير موان 20%، كيديروا 30 اورو. هنايا كاينين دي روب و دي شوميز باردين شويه، ماشي ديال هاد لا بيريود هادي، تقريبا كلهم موان 50%. Une partie de jeanette حتى هي moins 50%. وهنايا كاينين هاد لي روب بول بالكول غولي، وكاينين اللي فيهم الكول في بليزيور كولور، وكيديروا 39 اورو، فيهم moins 50%. كاينين هاد لي فيست ان كوير دايرين 45 اورو، فيهم moins 50%. وكاينين هاد لي روب بول ا كابوش، فيهم لو مارون و لو نوار، كيديروا 35 اورو، فيهم moins 50%. البنات اللي كيعجبوهم لي بيرفكتو، كاين هذا اللي تري بو في البيج، فيه moins 50% وكيدير 45 اورو. دي شوميز كارو، ولكن هاد المره طوالين شي شويه، كما كتشوفوا كاين موان 20 موان 50 موان 30، ça dépend du modèle. لي بول بحال هكا ديال البرد مصوفين كلهم بموان 50%، كما كتشوفوا بليزيور كولور. وكاين هذا الموديل ديال لي شوميز تقدر دار بحال هكا بلا سانتور،
كيديروا 45 اورو وفيها موان 50%. هادو دي روب ديمي سيزون كيما كتشوفوا بليزيور كولور، كاين المارون بايتي، لو نوار بايتي، كاين لو غري سامبل، كاين لو نوار سامبل، كلهم بموان 50% وكيديروا 30 اورو. وصلنا للسيكان كيما كتشوفوا كاينين لي موديل اشكال وانواع، اللي كيتعلقوا اللي كيتهزوا كبار صغار. غادي نوريكم لي موديل اللي خارجين، هادو خارجين على مود. فيهم بليزيور ماتيير، غتلقاو الكروكوديل، غتلقاو بريون، غتلقاو لو مات. هذا حتى هو لو مارون تري تري بو، صغارين هكا. هاد لو ستاك مارون بليشين كيدير 35 اورو. اللي فوق منه باغي غير هو في البوردو. ما كاينش لي سولد في لي ساك، ما عرفتش علاش، دوماج. مي كاينين دي موديل زوينين. كاين هاد لي موديل اللي خارجين حتى هما بحال لو ستيل ديال لي بوت اللي وريتكم توت على ديال برادا، تيتلبسوا معاهم بلي بوش هكا في المارون، وكاين في البيج، كاين في لو نوار. باردون، ما كاينش في المارون، كاين في لو بيج وفي لو نوار. كاين هاد الموديل عجبني بزاف في لو دوري لو مارون، فيه دوري عاوتاني ستيل اخر و لو نوار، كيديروا 35 اورو. هادو سي لا نوفيل كوليكسيون، تري تري شيك، زوينين، خريجات بحال هكا ولا. غادي نلقاو السيكان الكبار هنايا، كيما كتشوفوا لي كولور، لي موديل اللي كيتعلقوا اللي كيتهزوا. هادو يسون بلو براتيك بالنسبه للخدمه ولا القرايه، دي شابو، لي زاكسيسوار. هاد الموديل ديال هاد الساك هذا عجبني بزاف. كاين حتى هذا لي تري تري بو. كاين حتى هاد لو موديل بالجلد ديال السيربون، لي تري تري بو، تيدير 35 اورو. بالنسبه لي سانتور كاينين بزاف ديال لي موديل كيف ما كتشوفوا، لي كولور. ما فايتيش دي زورو، الاغلبيه كاملين دايرين 9.99 اورو. هادو ما فيهمش لو سولد، وكتلقاوهم العام كامل. فوالا البنات، سالات لا فيديو ديالنا، كنتمنى تكون عجباتكم وتكونوا استفدتوا من هاد لي بون بلان، وتكونوا خديتوا فكره على لي برودوي اللي كاينين في هاد لو ماغازان، وعلاش لا الا كانت عندكم لوكازيون تمشيو ليه، بوركوا با. الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لايك، ولا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه اشتركوا في القناه، مرحبا بكم. وفوالا، شكرا بزاف الناس اللي كيديروا لي كومونتير واللي اشتركوا في القناه جداد، الناس اللي متابعيني في الانستغرام ولا في تيك توك. شكرا لكم بزاف بزاف على الدعم ديالكم، ومرحبا بكم.